الحلقة الرابعة، الإحصاءات، الجزء الثاني، المحتوى. تمام. زي ما انتم شايفين يا شباب، احنا النهارده هنتكلم عن المحتوى. المحتوى طبعا لو انت جيت هنا في اول حاجه هتلاقي الوضع المتقدم. لو ضغطت على الوضع المتقدم هنا يا شباب هيبدا يفتح معاك المحتوى: مصادر الزيارات، المنطقه الجغرافيه، المدن، العمر المشاهد، الجنس، تاريخ، مصدر الارباح، حاله الاشتراك، مصدر الاشتراكات، المزيد. تمام. وهنا جايب لك رسم البياني. تمام. يعني هنا المحتوى زي ما احنا قلنا كده. تمام. هنا بيجيب لك المحتويات، هنا بيجيب لك عدد المشاهدات، هنا جايب لك المشاهده الكليه، المجموع الكلي 20,002 مشاهده، 20,000 مشاهده و2. تمام. هنا جايب لك وقت المشاهده بالساعات 649 ساعه، 649 ساعه. هنا جايب لك المشتركين 69 في اخر 28 يوم. هنا ارباحك المقدره. تمام. 17 74 سنت اللي هي المقدره المحتمله. هنا مرات الظهور. تمام. هنا مرات الظهور 158,307. دي مرات الظهور ان الفيديوهات بتاعتك ظهرت في الصفحه الرئيسيه، او ظهرت في حد بيتفرج على الفيديو ظهرت في الجنب كده. تمام. الفيديوهات بتاعتك، او في حد مثلا بيبحث فالفيديوهات بتاعتك اقترحت ليه او ظهرت ليه. دي مرات الظهور. هنا نسبه النقل لمرات الظهور اللي هو لو حد ضغط على الظهور بتاعك. تمام. طيب، عرفنا ده كله. تمام. طيب لو جينا هنا مصادر الزيارات، هنا بقول لك مصادر الزيارات. هل مصادر الزيارات جات لك منين؟ جات لك فيديوهات مقترحه، بحث في اليوتيوب، متصفحات، صفحات، قوائم تشغيل، شاشه النهايه، اشعارات، قوائم تشغيل، اعلانات على اليوتيوب، بطاقه فيديوهات، طعليق. طبعا لو حضرتك انت بتوزع اللينك بتاعك وبيجي لك مشاهدات، بتوزع الرابط بتاع الفيديو بتاعك على واتساب، بتوزعه على التليجرام، بتوزعه على فيسبوك، على ماسنجر، على انستجرام. طبعا هيجيب لك الحاجات دي كلها لو جات لك منها مصادر زيارات. يعني لو جالك حد زار الفيديو بتاعك من خلال كده هيقول لك الفيديو بتاعك اتزار من خلال الزيارات اللي هي مثلا واتساب، ظهر من عندك، حد جالك من على الفيسبوك، حد جالك من على التليجرام. فاهم؟ فهو يجيب لك مصادر الزيارات هتبقى مكتوبه بالشكل ده. تمام. احنا طبعا انا مصادر الزيارات طبعا عشان ما ببعتش لينك الواتساب ولا فيسبوك ولا الكلام ده، فبيجي لي من بحث من اليوتيوب. لو حد بيبحث فيديوهات مقترحه بتقترح على الصفحه الرئيسيه، مصادر خارجيه او بتقترح على الناس. ميزات يوتيوب بتجي لي مثلا من شاشه النهايه في فيديو مثلا انا حطيته فظهر لي في شاشه النهايه بعد ما اتفرج عليه الفيديو بتاعه، فظهر في شاشه النهايه، ضغط عليه اتفرج عليه فهو بيجي لك زر الفيديو بتاعك من شاشه النهايه. تمام. والكلام ده كله. تمام. هنا المنطقه الجغرافيه، تشوف بقى المنطقه الجغرافيه اللي هي بتزورك ايه: مصر، المغرب، الجزائر، الاردن، العراق، المملكه العربيه السعوديه. هنا المدن طبعا هنا القاهره، اسكندريه، جيزه، مدينه اكتوبر، مدينه السادس من اكتوبر، والكلام ده كله. دي المدن اللي هي بتجيلك. طب عمر المشاهد يقول لك من 13 ل 17، وجايب لك الاعمار بتاع المشاهدين اهوت، وجايب لك المشاهدات بتاعتهم عامله ازاي من الاعمار بتاعتهم. تمام. وهنا جايب لك الجنس هنا انثى ذكر. للانثى مثلا جايب لك عدد مشاهدات 20.7%، الذكور جايب لك 79.3%، على حسب اللي هي كده. جايب لك المشاهدات من الانثى والذكر. تمام. الانثى بتشوف قد ايه، البنت او السيده بتشوف قد ايه، والراجل بيشوف قد ايه من المشاهدات. تمام. هنا التاريخ بيجيب لك التاريخ طبعا، وهنا عدد المشاهدات، وهنا عدد المشاهدات بالساعات، هنا متوسط مدة المشاهدة، والأرباحك المقدرة. هنا مصادر الأرباح طبعا هي بتجيلك منين الأرباح؟ من أرباح يوتيوب بريميوم، ولا من أرباحك المقدرة من الإعلانات. تمام. هنا حالة الاشتراك، هنا مصادر الاشتراكات، هنا المزيد. تمام. وهنا الرسم البياني. هنا طبعا لو أنت عايز تجيب آخر 7 أيام، آخر 28 يوم، آخر 90 يوم، منذ اخر 350 يوم منذ تاريخ التحميل، الكلام ده كله تقدر تجيبه وتقارن شهر نوفمبر بشهر 10، تقارن شهر 11، عفوا احنا لسه في 11 صح؟ يبقى ممكن نقارن شهر مثلا. لو انت عايز تقارن بشهر تقارن مثلا شهر 9 مثلا بشهر 10. انت جبت شهر 9 شفت انت جبت فيه كام، وشهر اكتوبر اللي هو شهر 10 انت جبت فيه كام، فبالتالي لا ده شهر 9 كده اعلى، شهر اكتوبر اقل، فانت تشوف المشكله فيه وتبدا تطور في قناتك. تمام. طيب كده احنا جبنا الوضع المتقدم واخر والتواريخ يعني. تمام. طيب
هنا هنرجع هنا بيقول لك الكل، لو ضغطت على الكل هنا يجيب لك الفيديوهات الطويله جايبه 19800، الشورتس جايبه 210، البث المباشر جايب 4. هنا مرات ظهور وتاثير في زياده وقت المشاهده. هنا مرات الظهور طبعا القناه بتاعتك او الفيديوهات بتاعتك بتظهر 158000 مره. هنا المشاهدات الناتجه من مرات الظهور تمام 15000 مشاهده. هنا متوسط مده المشاهده 100 دقيقه و 59 ثانيه، 58 ثانية. هنا وقت المشاهدة الناتجة عن مرات الظهور بالساعات 495 ساعة فاصلة 49 دقيقة تمام. هنا نسبة النقر إلى مرات الظهور 9.5 دي مرات الظهور اللي هو نقر عليها تمام. هنا هتيجي هنا بيقول لك المحتوى المنشور اخر 28 يوم، فيديوهات طويله، فيديوهات شورتس. ولو ضغطت كده هيبدا يجيب لك الوضع المتقدم اللي احنا لسه كنا عليه. هيبدا يجيب لك الفيديوهات المنشوره تمام اخر 28 يوم. هنا طبعا مجموع 27 فيديو تمام. هنا الفيديوهات الطويله 25 فيديو، وفيديوهات الشورتس 2 فيديو في خلال 28 يوم، اللي هم 27 فيديو المجموع بتاعهم 25 فيديوهات طويله وفيديوهين شورتس يبقى 27 تمام. هنا لو نزلنا طبعا جايب لك كيف عثر المشاهدين على محتوى قناتك، عدد المشاهدات. هنا مصادر الزيارات، بحث في اليوتيوب، فيديوهات مقترحه، مصادر خارجيه. لو ضغطت كده يجيب لك الوضع المتقدم اللي احنا اتكلمنا عليه زي ما انت شايف، مصادر الزيارات واحنا اتكلمنا عنها تمام. هنا برضو لو لا كده هنا خلاص. طب بعد كده ندخل على الفيديوهات الطويله. الفيديوهات الطويله طبعا هنا جايب لك الفيديوهات الطويله 19800 ثواني 19800 مشاهده اخر 28 يوم. يعني الفيديوهات بتاعتك اخر 28 يوم جابت 19800 مشاهده. لو احنا حاطين هنا نشوف مثلا يوم السبت 12 نوفمبر جاب 777 مشاهده، هنا يوم الخميس 10 نوفمبر 807 مشاهده، هنا الحد 6 نوفمبر جاب لي 711 مشاهده. فانت تقدر تعمل هنا الفيديوهات طبعا اللي هي بتبقى منشوره. هنا انت نشرت فيديوهين يوم 7 11، هنا فيديو واحد يوم 5 11 وهكذا تمام. بعد كده بتبدا تدخل على مرات الظهور. هنا مرات الظهور طبعا مرات الظهور 154,000. هنا فيديوهات بتاعتك ظهرت 154,800 مرة تمام. 154,800 مرة تمام. ظهرت على الصفحة الرئيسية بتاعت اليوتيوب، ظهرت في البحث، ظهرت في حد بيتفرج على فيديو، ظهرت في الجنب كده تمام. فدي نسبة مرات الظهور اللي هي الفيديوهات بتاعتك بتظهر على اليوتيوب تمام. هنا نسبة النقر إلى مرات الظهور 9.7%، 9.7%. طيب هنا بيقول لك ان نسبة النقر إلى مرات الظهور هنا لما الفيديو بتاعك اتعرض على الصفحة الرئيسية بتاعت اليوتيوب، او اتعرض في البحث وحد بيبحث عن حاجة فاتعرض الصورة المصغرة بتاعت الفيديو بتاعك اتعرضت كده قدامه، او حد بيتفرج على فيديو واتعرضت الصورة المصغرة فدخل نقر عليها فالفيديو فتح فاتفرج على الفيديو. هنا بيقول لك نسبة النقر لمرات الظهور اللي هي الفيديوهات اللي هي اتشافت 9% منها. يعني 100 واحد دخل 100 الفيديوهات بتاعتك ظهرت مثلا 100 مرة، الفيديوهات هنا في مرات الظهور ظهرت مثلا 100 مرة، فاللي ضغط على الفيديوهات بتاعتك واتفرج عليها 9% من ال 100 مرة دول تمام كمثال تمام. هنا متوسط مدة المشاهدة الاحتفاظ بالجمهور هنا اللي هو دقيقة 58 ثانية، اللي هي الناس شافت الفيديو بتاعك المدة تصل إلى 158 ثانية تمام. عفوا اللي هي دقيقة 58 ثانية تمام. هنا كل ما أنت بقى بتحرك كده بتبدأ تجيب إيه نسبة النقر. مثلا الخميس 27 أكتوبر جابت 10، نسبة النقر 10.8. هنا جابت 9.1، هنا جابت 9% تمام. وهكذا نسبة النقر الناس اللي ضغطت. فانت بقى كل ما بتحول كده كل ما بتشوف الرسم البياني بأدق، يوم كذا جايب لك كذا. هنا مرات الظهور، هنا يوم الخميس 3 نوفمبر ظهرت 5222 مرة، وهكذا هنا 5832 مرة يوم الاثنين 31 أكتوبر. فانت وهكذا بقى بتقدر تشوف تمام. هنا المقاطع الرئيسيه التي تؤثر في مقياس الاحتفاظ بالجمهور. هنا بقول لك الفيديوهات اللي هي احتفظت بالجمهور تمام، وبدات تقترح تاني الفيديوهات لما الناس شافتها احتفظ بالجمهور، عدت مثلا دقيقه دقيقتين 3 4 فاحتفظت بالجمهور، فبدات الناس تبدا تشوف الفيديوهات دي تاني. فاليوتيوب بدا يقترح على ناس اكتر عشان هي اتشافت والناس شافوا منها مثلا دقيقتين 3 4 5 والكلام ده تمام. هنا جايب لك طبعا رسم بياني تمام. هنا الرسم البياني بيقول لك
هنا 65% شافوا الفيديو ده خرجوا من اول 3 ثواني. تمام. هنا 52% شافوا الفيديو بتاعك 52% شافوا الفيديو بتاعك 28 ثانية. هنا 83% شافوا الفيديو بتاعك 49 ثانية. هنا لو نزلنا هتلاقي 38% من الجمهور بتاعك شاف دقيقة 52 ثانية. هنا 18% من الجمهور بتاعك واحتفظ بالجمهور عند دقيقتين 52 ثانية. يعني 18% من الجمهور شاف الفيديو بتاعك دقيقتين و52 ثانية. هنا هتلاقي بيقول لك 10% من الجمهور 10% من الجمهور شاف الفيديو بتاعك، فضل يتفرج على الفيديو بتاعك لحد 4 دقايق و20 ثانية. هنا هتلاقي 4% هنا 4% شاف الفيديو بتاعك 5 دقايق و12 ثانية. هنا لحد ما توصل للنهاية هنا 2% من الجمهور بتاعك شاف الفيديو 5 دقايق و40 ثانية. يعني 2% شافوا الفيديو بتاعي 5 دقايق و40 ثانية اتفرجوا عليه 5 دقايق و40 ثانية. هي نسبة الاحتفاظ بالجمهور. برضه نفس النظام، هتقلب كده هيبدأ يجيب لك فيديوهات تانية، هتقلب كده هيبدأ يجيب لك فيديوهات تانية وتبدأ تحلل مثلا نفس النظام كده. تمام. زي ما انتم شايفين كده 7% شاف الفيديو بتاعي 6 دقايق و17 ثانية. هنا 2% شاف الفيديو بتاعك شاف الفيديو بتاعي 7 دقايق 41 ثانية. دول ال 2% في الجمهور. فالفيديوهات ديت يعني ايه، كل ما النسبة بقت اعلى مثلا، يعني مثلا هنا نيجي يعني هنا 48%. 48% نسبة حلوة جدا الاحتفاظ بالجمهور. احتفظت بالجمهور بتاعي 48%. 48% دي نسبة حلوة أو مش وحشة. تمام. اللي هو يكون عندك نسبة 48% الجمهور بتاعك احتفظ بالفيديو واتفرج على الفيديو بتاعك دقيقتين و13 ثانية. فدي نسبة مش وحشة، نسبة كويسة جدا مع الوقت اللي هو مع الوقت أو مع الدقايق اللي هو شاف بيها الفيديو. تمام. بعد كده هنبدأ ندخل على الشورتس. هنا فيديوهات الشورتس، عدد المشاهدات 210 فيديوهات الشورتس. عدد المعجبين 4 معجبين. هنا المشتركين ما جابليش مشتركين خالص. طبعا هنا بيقول لك السبت 12 نوفمبر 102 مشاهدة. تمام. هنا هيجيب لك الخميس 10 نوفمبر 1 مشاهدة. هنا الاثنين 7 نوفمبر 0. هنا السبت 5 نوفمبر جاب لي 1 مشاهدة. والمعجبين هنا برضه هتشوفهم، هتلاقي السبت 12 نوفمبر 1 معجب، وهنا هتلاقي 2 معجب، وهنا هتلاقي 1 معجب برضه. يعني هنا 1 معجب، هنا 2، ادي كده 3. هنا هتلاقي 4 معجبين. تمام. لو نزلنا هنا بيقول لك طبعا كيفية العثور على المشاهدين على فيديوهات الشورتس القصيرة الخاصة بك. تمام. هنا طبعا جايب لك كل مصادر الزيارات، كل مصادر الزيارات اللي احنا جبناها. لو ضغطت كده هيبدأ يجيب لك الوضع المتقدم ويدخلك على مصادر الزيارات اللي احنا جبناها واتكلمنا عنها. تمام. اللي هي المصادر الزيارات بتجيلك منين؟ فيديوهات مقترحة، بحث في اليوتيوب، لو انت بتبعت على الواتساب بتجيلك من عن طريق الواتساب، عن طريق التليجرام، انستجرام، ماسنجر، فيسبوك. دي مصادر الزيارات اللي هو زاروا الفيديو بتاعك من خلالها عن طريق مثلا واتساب، فيسبوك، الكلام ده. تمام. دي كلها مصادر الزيارات. هنا افضل فيديوهات الشورتس القصيره، عدد المشاهدات اخر 48 يوم. تمام. هنا جايب لك 102، وهنا جايب لك 40 مشاهده، وهنا 49 مشاهده. لو ضغطت كده هيبدا يفتح لك الوضع المتقدم. الوضع المتقدم طبعا زي ما انت شايف هنا جايب لك المحتوى، وهنا جايب لك الشورتس، كاتب لك الشورتس عشان دي كلها فيديوهات الشورتس. هنا محتوى الشورتس، هنا مرات الظهور، المجموع الكلي، نسبة النقر، عدد المشاهدات، المتوسط مدة المشاهدة، وقت المشاهدة بالساعات. ده المجموع الكلي. هنا بقى جايب لك هنا 138 مرة ظهور. هنا جايب لك 2.9% نسبة النقر. هنا مرات الظهور. هنا عدد المشاهدات 102. هنا متوسط مدة المشاهدة 10 ثواني. هنا وقت المشاهدة بالساعات. فهي دي كل القصة بتاعت الفيديوهات الشورتس. في الوضع المتقدم بيجيب لك كل حاجة بالتفصيل زي ما انتم شايفين، مرات الظهور، نسبة النقر إلى مرات الظهور، عدد المشاهدات، متوسط مدة المشاهدة، والكلام ده كله. تمام. طيب هنبدأ ندخل على البث المباشر. هنا طبعا البث المباشر جايب لي عدد المشاهدات 4 مشاهدات. تمام. اخر 28 يوم. مرات الظهور 193 مره، 193 مره مرات الظهور. نسبه النقر الى مرات الظهور 2% و1 من 10. ضغطوا على الفيديوهات بتاعتي واتفرجوا عليها 2%.
تمام. هنا متوسط مدة المشاهدة دقيقة 25 ثانية. تمام. هنا بقى انت بتبدأ ايه، تجيب هنا الجمعة 2 مشاهدة، هنا الأربع 1 مشاهدة، هنا الخميس 1 مشاهدة، فكده الأربع المجموع كله 4 مشاهدات. تمام. هتبدأ تنزل كده كيف عثروا المشاهدين على أحداث البث المباشر. هنا جايب لك كل الزيارات، صفحات القناة، بحث يوتيوب مباشر، الكلام ده كله. أفضل أحداث البث المباشر هنا جايب لك 3، عدد المشاهدات آخر 28 يوم 3، هنا 1، هنا مفيش، هنا مفيش. لو ضغطت كده برضه هيدخلك على الوضع المتقدم، تقدر تشوف الدنيا فيه البث المباشر. تمام. الواحد عامل 1 2 3 4، عامل 4 فيديوهات بث مباشر، مرات الظهور بتاعتهم، نسبة النقل لمرات الظهور، عدد المشاهدات، متوسط مدة المشاهدة، وقت المشاهدة بالساعات. برضو لو جينا كده آخر حاجة هندخل عليها اللي هي المشاركات. هنا مرات الظهور، المشاركات أو المشاركة 215 مرة ظهرت، اللي هي المشاركات بتاعتي اللي أنا بشارك على المنتدى ظهرت. تمام. لو جينا هنا هتبدأ بقى يقول لك لحد 19 أكتوبر ظهرت 9 مرات، هنا 17 مرة يوم الأربع 19 أكتوبر، هنا 23 مرة المشاركات بتاعتي ظهرت. تمام. هنا السبت 22 اكتوبر، هنا السبت 22 اكتوبر المشاركات بتاعتي ظهرت، مرات الظهور بتاعتها ظهرت 23 مرة، وهكذا تقعد بقى تقلب كده. هنا اهم المشاركات اخر 28 يوم. هنا لو جيت ضغطت كده بيجيب لك الصور، هنا استطلاع رأي. تمام. انا ما جبتش استطلاع رأي، هنا عملت نص. هنا مثلا لو ضغطت كده بيبدأ يجيب لك ايه الفيديوهات، ولكن انا مش كانت مهنجة شوية، ما كانتش عايزة تيجي، فكنت حاسس انها مهنجة شوية. تمام. هنا جايب لك بقى المشاركات بتاعت الفيديو، تفعيل ميزة السوبر شات، دي الفيديوهات طبعا. يعني انت لو ضغطت هنا بيجيب لك الصور، هنا بيجيب لك استطلاع رأي. تمام. المفروض برضه لا تتوفر بيانات لهذا التواريخ. تمام. اللي هو اخر 28 يوم، يعني اخر 28 يوم. هنا بيجيب لي، حطيت انا صور. تمام. هنا اخر 28 يوم انا ما حطيتش استطلاع رأي، ولكن هنا اخر 28 يوم حطيت نص، واخر 28 نزلت ايه فيديوهات بتاعتي. تمام. اتمنى اكون افدتكم في الحلقة الرابعة الجزء الثاني وهو المحتوى. اشوفكم في فيديو جديد. سلام عليكم.